Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, on va continuer sur le module bureautique partie Excel. كنا درنا بزاف د الحوايج لا ديرنيير فوا باغ اكزومبل. كنا في الاول هضرنا بيان سور على كومون ديسيني لي طابلو الميزون باج، من بعد هضرنا على لي فورمول دو كالكول، لي فورمول ديال لوجيك بحال لا كونديسيون سي. دونك اليوم غنحاولوا نشوفوا واحد اكزرسيس كلاسيك زوين، هي كومون رياليزي واحد لا فاكتور اوتوماتيك اون اوتيليزون اكسل، لان لي فاكتور تحتاجهم ان شاء الله في الشركات. دونك تري بيان غادي نبداو بسم الله. دونك هنا بيان سور غادي نبدل هنا لا في ميزون باج هنا لتحت باش تخرج ليا لا باج ديريكتومون اللي غتامبريما بحال هكا. راه لاحظتوا سو فورم دامبريسيون لان غادي الفاكتور غالبا تامبريما. بيان سور غنبدا رابيدمون، غنحاول نبدا نزرب. بيان سور هنا عند في ان غنسميها فاكتور، غنوميها فاكتور، غنحاول نزرب. دونك بيان سور هنا لو نون ديال فوتر سوسيتي، انت باغ خدام في واحد لا سوسيتي SS2I ولا جو سي با. بيان سور كاين لمن غتعطي الفاكتور غتعطيها لواحد الكليان، باغ غتكتب باغ النيميرو ديالو، جو سي با، غتكتب لو نون اي برينون ديال الكليون. باغ شنو كاين اخر؟ دونك لي نون برينون غتكون ادريس ديال الكليون، جو سي با peut-être code postal, téléphone par exemple, téléphone. Bien sûr, on a la date aussi, la date. Donc, très bien. Donc, on a pour insérer la date automatiquement. Donc, on suit rapidement la formule. Donc, on a date et heure. On dire aujourd'hui. Après, on insère automatiquement la date d'aujourd'hui à chaque fois. Alors, par exemple, on a le 3/6/2021. Très bien, on va بيان سور لو نون برينون غادي نجيبوه من بعد، غنوريكم ملي غنجيبو هاد النيميرو د كليون، حيت هادو غيكونوا اوتوماتيك كل مره غيبداو يتبدلوا لنا ان شاء الله. بيان سور هنا الفاكتور شنو غادي يكون فيها؟ غيكون فيها باغ اكزومبل واحد الريفيرونس ديال واحد البرودوي، ديزينياسيون ديال البرودوي ولا ليبيلي ديال البرودوي. غيكون باغ اكزومبل جو سي با لو بري يونيتير ديال البرودوي. غيكون عندي لا كونتيتي كوموندي. بيان سور من غير لا كونتيتي شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي باغ اكزومبل طو تي في ا، وكاين البري اور تاكس والبري تي تي سي. تري بيان. غادي رابيدمون غنرسمو الطابلو ديالي. باغ اكزومبل هنا يكون عندي بزاف ديال لي برودوي، يقدر يكون عندي بزاف. دوك غنرسمو هنا طابلو رابيدمون، اكزرسيس فاسيل. دونك هنا اوسي نقدروا نديرو هنا طابلو. تري بيان تري بيان. تقدروا بيان سور ديروا الديزاين اللي بغيتو. هنا لا تنزرب تقدروا ديروا ديزاين. Très bien, comme vous voulez, le design que vous voulez. Ainsi de suite, la date. Pardon. Très bien. Bien sûr, la fin chikoun. On a par exemple le prix total hors taxe, prix total tout taxe conclue. TTC ديال كاع لي برودوي. غيكون عندي هنا نقدر باغ اكزومبل تزيدوا باغ اكزومبل بغيتو تزيدوا اون ريميز. غنعطي دي زيكزومبل بيان سور على حساب الشركه. هنا غنديروا باغ اكزومبل نزيدوا دي فري، باغ اكزومبل دي فري دو ترونسبور ولا شي حاجه. طيب بيان باغ اكزومبل هنا رابيدمون غنحاولوا نديروا هادشي. دونك هادي لا فاكتور ديالي. دونك بيان سور هنا غتكون عندي اون ليست ديال لي كليون و اون ليست ديال لي برودوي. دونك نبداو باغ اكزومبل لا ليست ديال لي كليون. دونك غنغونوميو باغ اكزومبل هاد الفوي 2 وغنديرو فيها لي كليون ديالنا. دونك كليون
Bien sûr, نديرو l'échellon par exemple, مزيان. Très bien. Rapidement. Très bien. Bien sûr نبداو هنا نكبرو شوية باش يبان لكم. نبداو هنا من الفوق من هنايا. لازم عندنا قلنا numéro client. عندنا le nom, prénom, adresse, code postal, téléphone par exemple. وهنا نزيد le nom et prénom concaténé. Nom et prénom concaténé. Très bien. Donc غادي تكون عندي la liste ديال les clients هنا par exemple. Donc rapidement. Très bien, je ne sais pas, numéro de client, récolte numéro 1 par exemple, client numéro 2, ainsi de suite. Okay. Hein. Le nom par exemple, Ahmed, B, C. Donc des noms, quels que soient les noms, ou des prénoms par exemple, Ahmed, Brahim, Z. Donc des noms n'importe quel, des adresses aussi, par exemple rue 1, rue 2, donc n'importe quelle adresse. Par exemple, le code postal aussi, par exemple 20 000. Numéro de téléphone, par exemple, bien sûr, n'importe quel numéro de téléphone. Bien sûr, on a nom et prénom, il y a la concaténation des nom et prénom. Donc, on a la formule rapidement. On a testé les formules كاملين بحال الفورمول ديال التكست concaténé. On a un concaténation, cliquez هنا. Un concaténé bien sûr. هاد le nom, شنو entrée. هنا غندير par exemple le guillemets espace, pardon. مع هنا نكتب le prénom كامل, entrée. OK. لاحظتوا دونك احمد كامل نجر بيان سور هادشي كامل. تري بيان باش كونكاتيناو ليا. دونك مزيان دونك نديرو بيان سور هنا شنو قلنا لي برودوي لا ليست ديال لي برودوي ديالنا برودوي دونك نفس الحاجه نكبرو شويه باش يبان لي برودوي شنو قلنا عندهم بيان سور ريفيرونس برودوي عندهم بيان سور ديسكريبسيون لا ليبيلي لا ديزينياسيون تري بيان بيان سور عندهم البري يونيتير مهم دونك عندهم بري يونيتير عندهم طو تي في طو تي في شحال على داك البرودوي تري بيان باغ اكزومبل بارك علينا هادو عندنا لي برودوي ديالنا باغ اكزومبل برودوي 1 بيان سور نتوما الريفيرونس غنديرو باغ اكزومبل بي 1 je sais pas بي 2 ثم بيان سور هادشي على حساب لي نونسي ديال الشركه ديالكم ويكون هنايا عندنا ديزينياسيون برودوي par exemple 2 ainsi de suite rapidement يكون عندنا دي بري par exemple pardon donc غيكون عندنا des prix unitaires par exemple هذا عنده 50 dirhams je sais pas ainsi de suite دونك طو تي في الشباب غالبا تكون 20% دونك تكون 20% يعني 0.2 وهنا كاين اللي تكون بعض المرات 0.15% دونك 0.15 زا كومبري دونك هنا على حساب نديرو باغ شي وحدين 0.2 شي وحدين تكون بزاف ديال
بزاف ديال لي طو تي في. ندير هنا عجوز باغ اكزومبل، نقدر باغ اكزومبل ندير واحد طو تي في 0., جو سي با 23 باغ اكزومبل، جو سي با. طيب بيان. دونك هنا وغادي نبدا الخدمه ديالي غابيدمون. بيان سور اول حاجه بيان سور باش نوتوماتيزي لو طرافاي ديالي، نكبر شويه باش يبان لكم داكشي كبير. دونك بور اوتوماتيزي لو طرافاي اول حاجه غنبدا بها شنو هي ملي غنسيليكسيوني النيميرو اوتوماتيكمون هنا ديال الكليون يتبدلوا لي هنايا نو اي برينون لادريس الكود بوستال والتليفون. دونك هادي نقدروا نخدموها الشباب سكون ابيل لا ريشيرش في لا ريشيرش فيرتيكال. وغادي نمشيو نقلبوا على ريشيرش اي ريفيرونس ونمشيو نقلبوا على الريشيرش فيرتيكال. كاين سكون ابيل ريشيرش فيرتيكال اي ريشيرش اوريزونتال. نديرو دابا ريشيرش فيرتيكال. دونك هنا نكليكيو تنعطيو باغ اكزومبل باردون. هنا اول حاجه قبل ما ندير لا ريشيرش فيرتيكال الشباب نجيب لي دوني، ندير لا فاليداسيون دي دوني. بدا نعمر هنايا من واحد لي نيميرو دو كليون نجيبهم من الطابلو. وغنمشي ندير بيان سور دوني فاليداسيون دي دوني. دونك اول حاجه نمشي ندير سيليكسيوني هنا اون ليست لان غنجيبهم من اون ليست. دونك كليكي هنا ونمشي نجيبهم بيان سور من لي كليون. نسيليكسيوني بيان سور هاد لا كولون كامله لاحظتوا، لان باش تشرزتي من بعد باغ اكزومبل واحد نيميرو كليون 8 9 10 غيكون داخل لك اوتوماتيكمون. دونك كليكيو على اونتري بيان سور. هنايا بيان سور اونتري لاحظتوا هما خرجوا ليا 7 د لي كليون عندي. نقدر نسيليكسيوني كليون 1 كليون 3 ولكن هنا ما تيتبدلوش. دونك هنا باش يتبدلوا غنخدموا بسكون ابيل لا ريشيرش فيرتيكال. دونك كليكي هنايا ونقول ليه في لي فورمول ريشيرش ريفيرونس دير ليا لا ريشيرش فيرتيكال. دونك تو شيرش. دونك غتقول لي سور كيل كولون ابارتيغ هنا تكليكي هنا سور لا كولون الاولى اونتري. وغتقول ليه لا ماتريس ديالي اللي غنجيب منها لي دوني غتكليكي هنا غتمشي بيان سور هو الطابلو ديالي اللي عندي سيليكسيوني لي كولون كاملين. دونك هنا حتى الاخر بيان سور اول حاجه غنجيب هي قلنا لو نو اي برينون هي كيل كولون رقم شحال رقم. دونك هنا الكولون الاولى 1 2 3 4 5 6 7. دونك غندير اونتري نقول ليه لا كولون رقم 7 هنايا كليكيو لا كولون رقم 7. وهنا فالور بريسيز نقول ليه ما عطينيش لا فالور بروش عطيني لا فالور بريسيز. دونك نكتب ليه 0 باش نقول ليه لا فالور بريسيز وغنقول ليه اوكي. دونك لاحظتي اوتوماتيكمون هنا راه سيليكسيونيت واحد يعطيني احمد سيليكسيونيت جوج انسي دو سويت 4. تري بيان. دونك هنا واحد لا غومارك راه فيديت راه سوبريميت هنا فيديت تعطيني واحد لي ميساج ديالو هنا باش نغيزولفيو هاد الميساج ديالو تنخدمو بلا كونديسيون سي. دونك رابيدمون غنسيليكسيوني بحال دابا هنا هاد ريشيرش في الشباب اللي تقدروا تكتبوها نيشان على لاحظتوها هي مكتوبه. غنمشي نكوبيها وغنخدم. دونك غنخدمها ندير كوبي باردون. دونك كوبي وغنخدم بلا كونديسيون هنا سي. غنقول ليه راه كانت هاد لاكاز خاويه هاد لاكاز سي تكون خاويه سينو عاد خدم بلا ريشيرش في. رابيدمون غنمشي في سي قلنا كاين في لوجيك. دونك هي هادي سي وغنقول ليه الكونديسيون راه كانت شنو راه كانت هادي ايكالا فيد خاويه باردون. دونك ايكالا قلنا فيد الوغ شنو الوغ غنافيشي ليه فيد سينو عاد غادي ندير لا ريشيرش في انا كوليت هنايا اذا كومبري اونتري. لاحظتوا دابا فيد حتى نسيليكسيوني هنا نيميرو كليون عاد غيعطيني السميه والكنيه ديالو بي ا باغ اكزومبل هذا جو سي با محمد ابراهيم انسي دو سويت اذا كومبري. وهادشي بيان سور غنعاودو على هادو كاملين غننزل دونك هنا بيان سور ولكن غير باش ننزل شنو خصني ندير الشباب ولا نكوبيها ونعاودها. ما درتش اف 4 نقدر ندير اف 4 خصني نفيكسي هاد لا سيلول. دونك هاد لا سيلول شناهي هي اف 2 ستفيكسا باش منين نزل تبقى ديما عندي اف 2. دونك هنا غادي ندير اف 4 باش تفيكسا. لاحظتوا هي تفيكسات تري بيان. ندير اونتري دابا ملي غننزل هنا تري بيان. دونك هنا راه لاحظتوا خرج لي هاد الطابلو الجهه الاخرى خصني نصغر شويه تري باش يبقى لي في صفحه واحده. دونك تري بيان غادي ننزل هنا من الجناب تليفون. ولكن علاش عطاني هنا كمال عطاني ديما النو برينو علاش لان خصني كل مره نبدل ليه لا كولون. لاحظتوا هنا واحد الرقم هنا 7 حيت قلت لي لا كولون 7 دابا ادريس فين كاينه هنا كولون نمشي نشوف
لادريس هي الكولون 1 2 3 الرابعه، الكود بوستال 5 والتليفون 6. غنمشي نبدل غابيدمون. دونك غادي ندير هنا لادريس شحال. دونك هنا قلنا هي الرابعه، بلاصه 7 نكتب 4 وغندير اونطري. لاحظتي هو عطاني لادريس. كود بوستال قلنا الخامسه، غادي نمشي ندير هنا 5 اونطري، راح تعطيني كود بوستال. والتليفون قلنا 6، غنمشي هنا وندير بلاصه 7 6 اونطري. عطاني تخي بيان. انا ساليت دابا اوتوماتيكمون الشباب غتبداو تموديفيو، اوتوماتيكمون تموديفيو وتموديفي معاكم لو كليون اللي جبتو على حساب النيميرو. وراه سيبريميتو غيتسيبريماو لي شون كاملين لان دار كيما قلت لكم لا كونديسيون سي. نفس الحاجه دابا غنعاودها بالنسبه لاش لي الريفيرونس ديال لي برودوي. دونك عندي ريفيرونس، غنمشي اول حاجه قلنا الشباب اعاده اش نديرو، تنديرو لي دوني الفاليداسيون دي دوني. باش نقول ليه جيب لي هذيك لا ريفيرونس، جيبها لي من لا ليست، تزل لي باردون لا ليست. غتجي تقول لي جيبها لي من لا ليست، لا ليست ديال دونك عندي ديال لي برودوي. غتعطي لا كولون هذه ريفيرونس، غدير اونطري. دونك اوكي، طلعتو غيمشي يجيب لك هنا غيكونوا لي ريفيرونس كاملين بي 1 بي 2 بي 3. تري بيان. بيان سور غدير سيليكسيون، غتنزل نزل لي الطابلو كامل. تري بيان، باش يكون كلهم يكون عندهم تقدر تسيليكسيوني فيهم. اذا كومبري ريفيرونس ريفيرونس. ولكن دابا هنا اون فوا نسيليكسيوني هاد بي 1 خص هادشي يتبدل مع ديزينياسيون بري يونيتير كونتيتي. كيفاش غنديرو نفس الحاجه الشباب، ريشيرش في ريشيرش فيرتيكال، تتقلب على هذيك لا لين ايكيفالون هذيك بي 1 في الطابلو اللي غنبغي انا. غنمشي غابيدمون، غنمشي لي فورمول وغنمشي لريشيرش وغنقلب على ريشيرش فيرتيكال غابيدمون، وغنمشي نقول ليه شنو غنريشيرشي باغ هاد لو شون اونطري، ونعطيه لا ماتريس ديالي. دونك الماتريس ديالي بيان سور في لي برودوي غنسيليكسيوني قلنا الماتريس كامله، لي كولون باش راه زدنا شي ديلي لتحت تزادو. غندير اونطري بيان سور. هنا غنقول لي النيميرو دو كولون. دابا انا الديزينياسيون اللي بغيت، دونك الديزينياسيون شحال هي الكولون رقم 2، غنكتب ليه لا كولون رقم 2 ونكتب ليه هنا 0 لان بغيت اكزاكت داكشي، وغندير اونطري. لاحظتوا هنا نسيليكسيوني دابا غادا تبدل الديزينياسيون. تري بيان. ولكن راه سوبريميت نفس الحاجه، تيوقع لي ايرور. ديما خصنا نديرو كونديسيون سي في الحاله ديال راه كان كما قلنا راه كان. دونك كوبي، غندير كوبي. دونك راه كان هادي فيد، دونك غندير كونديسيون سي. دونك كوبي نسوبريمي وندير لا كونديسيون سي ديالي هنا رابيدمون. دونك لوجيك سي. دونك راه كانت، دونك شنو هي لا كونديسيون قلنا راه كانت هادي يعني ا 10 جو كخوا، هادي ا 10 ايكال فيد. دونك ديك الساعه شنو غادي نديرو؟ غنافيشيو فيد. سينو راه كان فيها شي حاجه غنديرو هذيك الريشيرش في ديالي كوليتها هنا. دونك ندير اوكي. تري بيان. دابا فيد مزيان فيد، ولكن راه بدلتها. غتبدلها لبرودوي 2 برودوي 2 برودوي 7 برودوي 7. وغنزل هادشي على كلشي الشباب. دونك حتى لا فان باش تعاود ليا لا فورمول على كلشي. تري بيان. وهذا الشيء اللي كتبت هنا غنكوبي في البري يونيتير لان تا هو خصو يتجاب اوتوماتيكمون من الطابلو. وعلى ماشي الكونتيتي، الكونتيتي نتوما اللي غتدخلوها على التو تي في، لان التو تي في تا هو غيتجاب اوتوماتيكمون. لاحظتو من الطابلو لان الطابلو برودوي فيه البري يونيتير وفيه تو تي في ديال هذاك البرودوي شحال. دونك تري بيان. غنمشي رابيدمون غنكوليها هذيك السي كامله نكوليها باش ما نبقاش نعاود الخدمه ديالي. نكوليها وغنمشي للبري يونيتير ونكولي. ولكن البري يونيتير شحال الترتيب ديالو في لا كولون 1 2 3 والتي في هي 4. وغنجي وغنكوليها هنا. دونك تري بيان. نجي هنايا ونكوليها ديريكتومون. ولكن قبل ما ندير كونطري اونطري باردون غنديرو هنايا 3 بلاص 2 هنا. لا كولون اللي بغيت دابا نجيب هي لا كولون رقم 3 وندير اونطري. دونك نسيت ما درتش ايكال الشباب. دونك هنا ايكال ما درتهاش. ما نساوش ايكال اونطري. تري بيان. لاحظتوا جابوا لي البري يونيتير ديال بي 7. درت لي باغ اكزومبل بي 2 غيجيب لي البري يونيتير ديالها انسي دو سويت بي 3. دونك وننزل بيان سور هادشي باش يكون على الطابلو كامل. تري بيان. د لا فورمول باش ملي نعزل باغ اكزومبل هادي حتى هي ندير بي 4 و بي 5 باغ اكزومبل غيجيب لي برودوي 5. نفس الحاجه غنديرها الشباب راكم فهمتوا. كوبي هادشي كامل وغنديرها بالنسبه للتي في. وغنبدل قلنا تي في شحال قلنا تي في هي لا كولون الرابعه. دونك رابيدمون غندير كولي. نجي هنايا ما ننساش نقول ليه لا كولون اللي بغيت دابا تجي يقلب عليا في الريشيرش في هي لا كولون الرابعه، هي التي في ديال هنايا باغ اكزومبل. وننزل بيان سور على كلشي. تري بيان. تري بيان. نزلو على كلشي.
باردون تري بيان تري بيان دابا بيان سور كونتيتي على حساب شحال كليون باغ اكزومبل برودوي 3 بغا منه باغ اكزومبل 20 جو سي با برودوي 5 بغا منه 33 بياسه تري بيان بري اونيت بري اور تاكس دابا اش نديرو الشباب فورمول ديالو ساهله ايكال شنو برودوي اور تاكس راكم عارفينو تنديرو كونتيتي فوا دونك بري اونيتير مضروب فوا الكونتيتي ونديرو اونطري ها هو بري اور تاكس ونزلو على كلشي بيان سور تري بيان وانا بيان سور خصنا نديرو نفس الحاجه باش ميبقاش لنا مشكل لاحظتو نديرو لا كونديسيون سي ديالنا باغ اكزومبل pardon donc entrée logique donc si باغ اكزومبل نديرو سي نفس الحاجه راه كانت دونك انا فين هنايا دونك راه كانت باغ اكزومبل هذا ولا نقدروا نديرو مزيان نديرو في الكونتيتي دونك راه كانت هاد الكونتيتي هي اللي عامره نقدروا نديرو بجوج كاينه اي الشباب نقدروا نديرو اي دونك راه كانت خصهم نديرو باردون ها شنو قلنا كوبي انا هنايا لا مشينا انا ياك غنديرو كوبي تري بيان دونك اش غادي ندير دابا غندير سي شنو لا كوندي تري بيان لان نسيت هاد خص او هي باردون هنا في الاو ستكون هي الاولى ماشي بحال بيان سور في ماشي بحال في بيان سور بحال في السي ولا في بايثون نجربوا هادي في 10 بيان سور ايكالا فيد دونك راه كان وحده فيهم دونك بسم الله كاين هنا ندير جو كخوا بوان فيرغول هنايا بوان فيرغول تري بيان صافي مزيان دابا مزيان دونك درتها بأو باش راه كان غير واحد فيهم فيد يعطيني الفيد هكا احسن حيت يقدر نعمر بري اونيتير ونخلي كونتيتي مزيان غادي نكمل دابا هادي راكم فهمتوها الشباب هنا باغ اكزومبل نزيد هنايا طاق اوتوماتيكمون غندير هنايا باغ اكزومبل الكونتيتي نعمرها باغ اكزومبل 55 اونطخي راه لاحظتو ديريكتومون تحسب ليا دابا البخي راكم عارفين تو تاكس كونكلو الشباب شحال تيساوي البخي تو تاكس كونكلو تيساوي البخي اور تاكس زائد البخي اور تاكس مضروبه في الطو تي في ولا البخي اور تاكس عامل لواحد زائد طو تي في هادشي راه كنا درناه في الالغوريثم الشباب معروف صحاب الكونطابيليتي دونك تتساوي شنو هو البخي اور تاكس مضروب فاش واحد دير فتحوا القوس زائد لو طو تي في وتسدوا القوس ديروا اونطري دونك هذا هو البخي تو تاكس كونكلو بيان سور حتى هو غتجروه على كلشي وتا هو قبل ما تجرو شنو قلنا خص الشباب خصنا نديرو عاوتاني نفس الحاجه الكونديسيون نتاكدوا بلا باغ اكزومبل هنا نديرو نكوبيو ونديرو واحد لا كونديسيون سي نفس الحاجه كوبيي وخصنا نديرو كونديسيون سي هنايا دونك كونديسيون سي سي شنو قلنا راه كانت باغ اكزومبل بري اونيتير تكون هذه كافيه تكون هذه باغ اكزومبل عامره وهذه حتى خصها تكون عامره نفس الحاجه نورمالمون خصنا نديرو كما درنا قبيله خصنا نديرو شنو قلنا سي هنا غنديرو كما قلنا او باردون ماجيسكول لان هادشي راه كتبتو مينيسكول ما خدمش دونك او قلنا شنو خص تكون راه كانت وحده فيهم تتساوي صفر لا تتساوي فيد باردون راه كانت هادي اف 10 ايكالا فيد بوان فيرغول ولا طو تي في تيساوي فيد يعني كاين مشكل الوغ ما نحسب والو نعطي فيد سينون عاد نكتب لا فورمول ديالي تري بيان نجرب دابا هادشي كامل جيسبيغ ما يكونش شي ايرور تري بيان مزيان صافي سالينا دابا هنا في الاخر غادي شنو خصنا نحسبو
خصنا نحسبوا بيان سور شنو خصنا نحسبوا الشباب؟ خصنا نحسبوا هاد لو بري اور تاكس توتال. شنو هو البري اور تاكس توتال؟ راكم عارفين واش هو الصوم ديال الصوم. غنمشي ديال هادشي كامل، البري اور تاكس كامل غنجرو كامل حتى الاخر، طابلو كامل ديالي، غندير اونطري. بيان سور البري تو تاكس كونكلو شحال تساوي؟ نفس حاجه لا صوم، باردون كونترول زد، شنو درت؟ لا، دونك بيان سور بري تو تاكس كونكلو ايكال لا صوم، وغادي نجر هذا ديال بري تو تاكس كونكلو كامل. اكزرسيس فاكتور زوينه اوتوماتيك ساهله. تري بيان. هنا بيان سور غوميز، بعد ما تكون غوميز بحال دابا نقول راه كان البري تو تاكس كونكلي فوت من 10000 درهم، غندير لي غوميز ديال 1%. سينون راه كان باغ اكزومبل بين 5000 و 10000 درهم، ندير شي حاجه بحال هكا، ندير كونديسيون سي باش نتيستيوها حتى هي مزيان. ماشي كاع الشركات فيهم هاد لا غوميز الشباب، غير اللي بغا يديرها. باغ اكزومبل غندير هنا لا كونديسيون سي، دونك ايكالا كتبها نيشان سي. يا الشباب غنديرو باردون، دونك شنو قلنا؟ غنديرو سي، راه كانت البري تو تاكس باغ اكزومبل غنديرو كبر، جو سي با، نديرو كبر باغ اكزومبل، نديرو غير واحد بلا ما نديرو ان بريكي. كنت باغي ندير معاكم ان بريكي ولكن بلاش جو كخوا. راه كان كبر باغ اكزومبل، نديرو ان بريكي كبر من 20000 درهم. الوغ بوان فيرغول اش غادي ندير؟ لا غوميز غتكون هي 1%. دونك الوغ بوان فيرغول غادي ندير غنضرب باغ اكزومبل هذا، دونك اللي هو شنو هو؟ هو جي 33 ياك؟ جي 32 باردون. دونك جي 32 غادي نضربو في باغ اكزومبل 2%، يعني 0.002، يعني لا غوميز غنقص ليه 0.002. سينون باغ اكزومبل نقدر ندير سي امبريكي هنا، ندير واحد سي وحده اخرى. دونك سينون غندير سي، غندير ثلاثه الحالات. دونك سي امبريكي شنو هي الحاله؟ راه كان دابا ماشي كبر من 20000 درهم، ولكن باغ اكزومبل كبر من 10000 درهم. دونك راه كان جي 33 كبر من 10000 درهم، غندير ليه غوميز عاوتاني ديال باغ اكزومبل 2%، دونك بوان فيرغول. دونك غادي ندير دونك جي 33 مضروب لا غوميز هي جي 33 مضروبه 0.01 هاد المره. سينون في الحاله راه كان، دونك الحاله اللي بقات غنعطي زيرو غوميز، غنعطيها زيرو ما نقص ليه والو، ونسد السي الوسطانيه ونسد السي الفوقانيه، نشوف واش ما كاينش شي ايرور. كاين شي ايرور، خصني نركز من هنا وخطات فاش خطات. دونك هنا شنو الايرور؟ داير شي ايرور. نشوفو هنا شنو الايرور. كان جي 33 كبر من 2000، دونك هنايا با زيرو. سينون هنا لا، هادشي خصها تكون خطأت هنا. صافي سي غتكون هنايا جو كوا صحيح هادشي. دونك باقي شي ايرور. بوان فيرغول، ماشي علاش درت هنا فيرغول، فيرغول دو، بوان فيرغول. دونك جو كوا دابا صحيحة. تري بيان. دونك بحال دابا هنا الغوميز عطاتني زيرو. علاش؟ جي 32 بيان سور انا خصني نتيستي جي 32 خطات، ماشي جي 33 الشباب، تنتيستيو جي 32 تنضربو 32 تري بيان. صافي مزيان. هنا كاينه غوميز الشباب. لاحظتوا راه كان هذا صغر من 10000 درهم، ما تكونش لا غوميز. نقدروا نديروا كاع في خي ترونسبور، ندير واحد الكونديسيون سي نفسها هنا في لي فخي ترونسبور كوبيو. بحال دابا راه كانوا شراو باغ اكزومبل شرا واحد لا كونتيتي كبيره، باغ اكزومبل جي 32 كبر من 20000 درهم، غنديرو فري ترونسبور هي زيرو ديريكتومون. غندير هنا زيرو باش مابقاش ندير لي كونديسيون امبريكي بزاف. سينون راه ما كانش شرا بزاف قل من 20000 درهم، باغ اكزومبل يخلص باغ اكزومبل جو سي با
نعطي اكزومبل وصافي. باغ اكزومبل 100 درهم ديال ترونسبور اونطري، باغ اكزومبل هنا قل من 20000 درهم عطاني 100 درهم ايزا كومبري. ونقدر هنا بيان سور نزيد بري فينال، ندير باغ اكزومبل بري فينال. دونك اش غيكون البري فينال الشباب؟ غيكون نورمالمون خصو يكون ايكال شنو؟ ايكال بري تي تي سي ناقص باغ اكزومبل نديرو هاد لا روميز زائد ترونسبور. تري بيان. دونك هادي الشباب غابيدمون كانت هي واحد اكزومبل دو فاكتور اوتوماتيك. بيان سور بغيت نزيد شي برودوي ساهله، غنمشي هنا ونزيدو هنايا، نزيد برودوي ناف غيتزاد اوتوماتيكمون عندي الشباب في لا ليست ديالي. زدت واحد الكليان غيزيدو هنا اوتوماتيكمون الشباب غيتزاد في الفاكتور ديالي. في الاخر بغيت نامبريمي نقدر ندير لوغو في الفاكتور، نقدر نبقى الديزاين اللي بغيت. دونك هنايا غير فاكتور غابيد. بيان سور هنا ما تنساوش سيليكسيونيو ثاني الكليون اللي بغيتو الفاكتور تموديفيو. دونك غادي نحبس هنا. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.